السلام عليكم السيلات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب كاع les abonnés نقولكم مرحبا بكم ونورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم وتعجبكم la chaîne تاعي. les abonnés تاعي القدام نكون موت عليكم، نشكركم بزاف على الفيديو تاعي اللي حطيتو، نقول لكم merci beaucoup على les commentaires تاعكم. vraiment حسيت باللي فرحتوني من قلبكم، كي فرحتوني ربي يفرحكم وربي يعطيكم واش راكم متمنيين شيرات. وراني غادي نجاوب على quelques commentaires. قالوا لي بزاف نور كي ديري فيديو لازم تهضري بشوية، بزاف les vidéos تاعك تهضري فيهم vite. donc نقول لكم ندير possible تاعي باش نهضر، ما نهضرش vite، نهضر غير بشوية و voilà. donc je suis désolée parce que مانيش نجاوبكم على les commentaires ومانيش نجاوبكم على les messages تاعكم parce que راني نقرا، راني fatiguée وتياب راكم عارفين. ان شاء الله كي نكون فاضية ان شاء الله نجاوبكم على les commentaires تاعكم وعلى les messages. donc هنا الشيرات راح ن partager معكم روتين نهار الجمعة. هذا الفيديو راني غادي نحطه لكم retard parce que راه عندي صوالح، عندي بزاف des vidéos اللي غادي ن partager هم معكم، ماشي دروك ان شاء الله plus tard. donc نهار الجمعة النور راهي تصب ما شاء الله كما راكم تشوفوا، الرعد، الحال تاع خريف الشيرات كما راكم تشوفوا. راني partagé معكم النو والرعد راكم تسمعوا je crois والحس تاع النو. شيرات راني راح ن partager معكم الروتين تاع الجمعة، اخر نهار مع الضياف. donc راهم رايحين نهار السبت ان شاء الله، راهم غاديين يخلونا vide في الدار parce que ولفناهم، قعدوا عندنا 15 jours ولفناهم بزاف. donc الولف صعيب كما يقولوا. donc معليش، هنايا شيرات راني partagé معكم شوية الحال وراني رايحة ندخل معكم في الروتين. donc هنايا شيرات مع القهوة تاع العصر، اختي دارت flan، la prochaine fois ان ن partager ه معاكم. جاها بزاف بنين شيرات. donc راني وريت لكم كيفاش جا من الداخل. donc كي شربنا القهوة هنايا راني شربتها بالحليب. donc هنايا كي كملنا القهوة تاع العصر et tout، راحت خملت les valises تاعها. donc خملتهم كاع باش غدوه الصباح تلقاهم واجدين. donc هنايا après راحت دارت لنا طعام. donc في المرقه دارت une sauce blanche، دارت البصل، قلات البصل مع اللحم والكروطه و les épices، دارت الحرور والملح وراس الحانوت. donc قلتهم غاية. après البطاطا وال courgettes دارتهم en dernier ومرقت. donc هنايا الشيرات دارت كيلو تاع الطعام. donc درنا طعام ماما ودارت شوية تاع زيت ودارت غرفيه ونص تاع الماء الشيرات. وهنايا راهي تحل فيه الشيرات. انا راني وريت لكم ال sachet تاع ماما هنايا فوراته. donc طعام فورته على ثلاث خطرات شيرات. donc كي فورته هذه التفويره دارت le beurre bien sûr، و après شمخات الطعام. donc شمخاتو على زوج خطرات. وهنايا راهي تحل فيه كيما راكم تشوفوا هذه التفويره deuxième. après زادت دارت التفويره troisième شيرات. après bien sûr دارت له مغرفه صغيرة تاع الملح ودارت le beurre، خلطت le beurre مع الطعام. donc خلطتهم غاية. وهنايا la sauce راني وريت لكم كيفاش جات la sauce شيرات. donc جات بزاف بنينه. وهنايا زادت الحمص. وهنايا رانا حطينا الطابله تاع الحشا. donc الطعام جا بزاف بنين شيرات، درنا العنب والدلع و la sauce bien sûr واللبن. donc ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو.